الحمد لله العزيز العلام الملك القدوس السلام. أحمده سبحانه أن هدانا لدين الإسلام وبناه على 5 أركان عظام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الجلال والإكرام، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله عليه أفضل الصلاة والسلام، وعلى آله وأصحابه وأتباعه البررة الأعلام. أما بعد، فأوصيكم أيها الناس، أوصيكم حجاج بيت الله ونفسي بتقوى الله، فاتقوا الله رحمكم الله. اتقوا الله بفعل أوامره وترك مناهيه، فإن الله يحب المتقين، وجعل العاقبة للتقوى. التقوى عباد الله سبب خيري الدنيا والآخرة. للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، وأزواج مطهرة، ورضوان من الله، والله بصير بالعباد. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض. وخاطب سبحانه حجج بيته آمرا لهم بالتقوى: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. وأمر خلقه كافة بالتعاون على التقوى، فقال عز شأنه: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان، واتقوا الله إن الله شديد العقاب. والتقوى حجاج بيت الله هي التمسك بدين الله والعمل بشرعه رجاء ثوابه وخوفا من عقابه. تمسك بدين الله، دينه الذي أكمله في مثل هذا اليوم، حينما نزل قوله عز شأنه: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. أيها المسلمون، دين الإسلام على 3 مراتب، أعلاها رتبة الإحسان، وبينها نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بقوله: الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة، ولدار الآخرة خير، ولنعم دار المتقين. وثاني مراتب هذا الدين رتبة الإيمان، والإيمان قول باللسان، واعتقاد بالجنان، وعمل بالأركان، يزيد بالطاعة وينقص بالعصيان، وهو 70 شعبة. أعلاها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. ومن الإيمان رحمكم الله بر الوالدين، وصلة الأرحام، وقول الصدق، وطيب الكلم، والوفاء بالعقود والعهود، وحسن الخلق. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا، وبالوالدين إحسانا، وبذي القربى واليتامى والمساكين، والجار ذي القربى، والجار الجنوب، والصاحب بالجنب وابن السبيل، وما ملكت أيمانكم، إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود، وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا، وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. ومن الإيمان الشكر عند النعماء، والصبر عند البلاء،
والتوبة والندم بعد المعصية والجفاء. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤتي كل ذي فضل فضله. معاشر الحجيج، وأركان الإيمان 6: الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب، ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. إنا كل شيء خلقناه بقدر. وبالإيمان تحصل النجاة والفوز بخيري الدنيا والآخرة. وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر. ذلك هو الفوز العظيم. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. الإيمان بالله عباد الله يتضمن الإيمان به ربا خالقا مدبرا متصفا بالصفات العلى والأسماء الحسنى. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر. تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. ومن الإيمان بالملائكة. الملائكة الكرام لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون، بل عباد مكرمون لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون. يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون للذين آمنوا. يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض. والإيمان بما أنزل الله من الكتب من التوراة والإنجيل والزبور وغيرها، وجعل الله القرآن الكريم مهيمنا عليها كلها. قال سبحانه: بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم، الله لا إله إلا هو الحي القيوم، نزل الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه. والإيمان برسل الله عليهم الصلاة والسلام. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءهم البينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين. والإيمان باليوم الآخر، يوم القيامة، يوم الجزاء والحساب، وما فيه من الجنة لأولياء الله وما فيه من العذاب والنار لأعداء الله. وللدار الآخرة خير للذين يتقون، أفلا تعقلون. والإيمان بأن الله قدر جميع الوقائع والحوادث ما كان وما يكون في اللوح المحفوظ وشاءها وخلقها سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. أيها المسلمون حجاج بيت الله، أما الإسلام فقد فسره نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بقوله: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. فشهادة أن لا إله إلا الله تتضمن أن العبادة حق الله وحده لا يصرف شيء منها لغيره سبحانه، ولو كان من الملائكة أو الأنبياء أو الصالحين أو الأولياء. قل الله
أعبد مخلصا له ديني. يا أيها الناس اعبدوا ربكم خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. فلا تدعوا مع الله إلها آخر فتكونوا من المعذبين. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. معاشر المسلمين، وفي تحقيق التوحيد وإخلاص العبادة عزة النفس ورفعتها، فلا ذل إلا لله تعالى. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، ويردك بخير فلا راد لفضله، يصيب به من يشاء من عباده، وهو الغفور الرحيم. وشهادة أن محمد رسول الله تقتضي طاعته صلى الله عليه وسلم في أمره، وتصديقه في خبره، والسير على طريقته، فلا يعبد الله إلا بما جاء به رسول الله صلى الله عليه وسلم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. وفي تقرير الرسالة المحمدية ولزوم سنة النبي صلى الله عليه وسلم رفع لما قد يكون من نزاع بين الأمة وتوحيد لمصدر التلقي فيها وسلامة من البدع، وبذا تجتمع النفوس وتتآلف القلوب. معاشر الأحبة، والركن الثاني من أركان الإسلام إقام الصلاة، والصلاة صلة بين العبد وبين ربه، وسبب لنجاته، وطريق لاستشعار العبد مراقبة ربه. وفي الصلاة طهارة الظاهر والباطن، الطهارة المعنوية والحسية. وفي صلاة الجماعة ترابط المجتمع ومحبة بعضهم لبعض. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين، قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. ومن أركان الإسلام عباد الله إيتاء الزكاة، وهي دفع جزء من المال معلوم في مصارف محدودة تعود على المجتمع بالنفع، وفيها تطهير للنفوس من البخل والشح والأنانية، وتدريب النفس على البذل والعطاء، وتفقد حاجات المحتاجين، وتقوية الصلات المجتمعية، وربط أفراد المجتمع بعضهم ببعض بما يجلب المحبة ويزرع الألفة ويحقق التكافل الاجتماعي. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم. حجاج بيت الله. والركن الرابع صوم شهر رمضان، شهر تعويد النفوس على الصبر ومقاومة الشهوات واستشعار حاجة المعدمين، وتربية النفوس للتخلص من العادات السيئة، والحد من طغيان الشهوات، والتواضع وصحة الأبدان. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. والركن الخامس حج بيت الله الحرام، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. حجاج بيت الله، قد وفقكم الله لحجه وأداء مناسكه، والحج يتضمن التذكير باليوم الآخر
وتعظيم الرب وأوامره في النفوس مع قبولها والتسليم والرضا. وفي الحج الانتظام مع الجماعة، وفيه إطعام الطعام وتنظيم الوقت وتوظيفه فيما ينفع. وأتموا الحج والعمرة لله. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيه الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله. معاشر الحجيج، تقبل الله حجكم وجعل حجكم مبرورا وسعيكم مشكورا وذنبكم مغفورا. إنما تريه قيادة المملكة العربية السعودية بلاد الحرمين الشريفين ما تريه من عناية واهتمام بعمارة الحرمين الشريفين والمشاعر المقدسة، وما تقدمه لحجاج بيت الله وعماره وزواره وقاصديه، ممثلة في أجهزتها كافة الخدمية والأمنية من رعاية وعناية فائقين. كل ذلك مكن بفضل الله ومنه أداء مناسك الحج وشعائره بأمن وطمأنينة ويسر. ومن هنا فيجب الالتزام بالأنظمة والتعليمات والتوجيهات المنظمة للحج، وهذا الالتزام جزء من تحقيق مقاصد الشريعة، وهو واجب ديني وأخلاقي وسلوك حضاري يعبر عن روح التعاون والانضباط وسهولة أداء المناسك دون عناء ومشقة. حجاج بيت الله، وقف رسول الله صلى الله عليه وسلم بعرفة بعد أن خطب وصلى الظهر والعصر جمعا وقصرا، وقف حتى غربت الشمس، ثم ذهب إلى المزدلفة فصلى بها جمعا المغرب 3 والعشاء 2، وبات في مزدلفة إلى أن صلى الفجر، فجلس يذكر الله حتى أسفر، ثم ذهب إلى منى فرمى جمرة العقبة ب7 حصيات، ثم نحر هديه وحلق رأسه فتحلل التحلل الأول، ثم ذهب إلى البيت المشرف فطاف حول الكعبة 7 أشواط طواف الإفاضة، ثم عاد إلى منى يبيت بها ويرمي الجمرات في أيام التشريق 3، يرمي في كل يوم 21 حصاة، بدءا من الصغرى ثم الوسطى، ويدعو بعدهما، ثم يرمي جمرة العقبة. وأجاز التعجل في يومين. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق، ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى، واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. أيها المسلمون حجاج بيت الله، يومكم هذا يوم فاضل يعتق الله فيه الرقاب من النار، ويدعو سبحانه فيباهي الملائكة بأهل الموقف، فأكثروا من الثناء على الله وذكره وشكره ودعائه، فإنكم في موطن من مواطن إجابة الدعاء، وخير الدعاء دعاء يوم عرفة، وقال ربكم ادعوني يستجب لكم. فاجتهدوا بالدعاء وابشروا واملوا. اللهم اغفر ذنوبنا، اللهم اغفر ذنوبنا، اللهم اغفر ذنوبنا، ويسر امورنا، واشرح صدورنا، ونور قلوبنا، واختم بالصالحات اعمالنا واجالنا. اللهم اغفر ذنوبنا ويسر امورنا، واشرح صدورنا، ونور قلوبنا، واختم بالصالحات اعمالنا واجالنا، واصلح ذرياتنا، وادخلنا الجنه، واعذنا من النار. اللهم تقبل حجنا، اللهم تقبل حجنا وطاعاتنا وصالح اعمالنا. اللهم واعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم أصلح أحوال المسلمين،
اللهم أصلح أحوال المسلمين، اللهم أصلح أحوال المسلمين، اللهم ألف بين قلوبهم وتولى جميع شأنهم وازرع المحبة فيما بينهم. اللهم كن لإخواننا في فلسطين، اللهم كن لإخواننا في فلسطين، اللهم تولى شأنهم، اللهم تولى شأنهم، اللهم أطعم جائعهم واكس عاريهم وآوي طريدهم واجبر كسيرهم وآمن خائفهم واكفهم شر أعدائهم. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم بقوتك وعزتك يا قوي يا عزيز. اللهم وفق ولاة أمور المسلمين، اللهم وفق ولاة أمور المسلمين لكل خير واجعلهم من أسباب الهدى والتقى. اللهم وفق إمامنا وولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين، اللهم وفق إمامنا وولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين الملكة سلمان بن عبد العزيز وولي عهده الأمير محمد بن عبد سلمان، اللهم واجزهما خير الجزاء على ما قدم ويقدمانه للإسلام والمسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.